هاي. هاي. تحل عام 62. إيه. مثلوا فيه عام ومثلوا فيه عام 76. 76. الاولاني، ورجعوا عام 99 2000. عاودوا مثلوا الجزء الثاني. 99 2000. إيه. وكيفاش كانت التحضيرات؟ كيفاش جاوا وعملوا؟ والله par hasard. بالصدفة. par hasard، صدفة. إيه. جا صدفة. جاء مخرج هكا وشاف الفيلم جورج وقال لوكاس. ها؟ الفيلم جورج لوكاس. جورج لوكاس المخرج. اي. اي هو المخرج هو الفيلم. عاد جو عملت دورة عجبتها البلاصة، انا ما اختارها spontanément. جا وجاب ال techniciens وركبوا الديكور ولا عام 76 رجعوا l'hôtel حل عام 68. قبل كانوا عائلات يسكنوا هنا. في عائلات يسكنوا هنا. بعد تالي عام 67 حبوا ينقصوا من نسبة النزوح وتولي ثم شوي كي دخلت السياحة لتونس يولوا معناها نقول احنا يخلقوا موارد شغل باش attirer les clients للناس هنا شوي شوي. عام 68 حل اوتيل، بدت الامور، بدت الخدمة، وبدا الواحد. عام 67 عام 76 جاء جورج لوكاس الامريكاني هذا اختار منهم البلاصة هذه، قال نحب نعمل فيها فيلم، وخذها عطاه شهره الحق الاوتيل بالكدا. عطاه شهره بالكدا. خير هذاك عام 2000 زاد 99 2000 رجعوا رمموا شوي وعملوا شوي ديكور. الديكور هذا خاطر الاول نتاع 76 مزهد، عام 99 2000 عاودوا هذا شوي وبدت الخدمة، وربي يسهل قسم اخويا هذاك. كم يعطيك الصحة. يعيشك. يلا بالتوفيق. فهمت يا خويا. معناتها السياح يجيو وما يكونسوميوش، ما يشريوش، ما يقضيوش. بالنسبة لهم كل شيء خاوس. تاكسي ليه تاكسي شفتها صارت في سوسة، عمل trajet تاع حوس معناها 50,000، ومن بعد كي جاب شي خلص قال لا خالص، بالنسبة لي انا خالص، قال لا فهمني كل شيء خالص. معناها يحسبوها هم كل شيء لبرا. اي فما سياح يجيو تو ياخذوا quelques souvenirs هكا من هنا. شوية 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 شوية. فما برجولية اولاد بلادنا ربي يهديهم، هم تعبين بطبيعتهم وكملوا هم حرقوهم. غنوا لهم. En principe احنا نزيدوا نعاونوا. ما ثمش، ما يعاونوش بصراحة، فهمني مش قاعدين يعاونوا. Bon هو عنده الحق، راهو يخرج ب 150 دينار في النهار، فهمتني؟ 150 دينار يعدي 3 ايام ولا 4 ايام، قداش باش يصور هو في ال trajet معناها في ال circuit نتاعو، ويصرف كل شيء على جيبه مثلا. ما يساعدهاش، يلزم يدبر راسه منه ومنه ومنه ومنه. اذا كان انت ما تخدمش معاه، احنا ما عندناش راس مال قوي باش نخدموا معاه. كنت عندك في ال tourisme انت؟ انا نمرض انا. تبارك الله. بالرسمي. جيت انا صغير يمكن، معناها الوالد كان قبل الله يرحمه، فهمني. اما من بعد. خويا وبعد انا بعد، فهمتني؟ فهمت. احنا غير ما حبيناش نسكروها برا وقع، فهمتني؟ بصراحة ما عاد فيها شيء. يعطيك الصحة، ربي عايشك، يعينك. يرحم والديك. عايشك. كيما بورقيبة score كيما. هاي.